السلام عليكم، شلونكم، شخباركم متابعيني الكرام؟ ربي يحفظكم. وياكم نبيل الموسوي. يا جماعة، هواي منكم شاف البرنامج اللي يطلع على قناة السومرية هاي 100,000، وهواي شفنا عراقيين عندهم غيرة ونخوة وساعدوها البنية اللي تظهر بالفيديو، تطلب لو حليب لو حفاظات لو كروة ما عندها هيك شيء. هواي شفنا ناس ساعدوها. سبحان الله، شوف الرزق يعني يندر راعيه. وقفت ابو تاكسي قالت له انا ما عندي كروه. شوف هذا عبن ابو التاكسي شيطان، تفكيره شيطاني. قال لها اي ما يخالف، تعالي صعدي بالصدر. قالت له ليش اصعد بالصدر؟ قال اي تريدين تصعدين اوصلك، تعالي صعدي بالصدر. يعني كانت غايته نكسه. وبالاخير شنو؟ راح عليها، العفو، راحت عليه ال 100,000، راح عليه رزقه من ورا شنو؟ تفكيره الوسخ. اجى الورا والورا لا، قال له خيتي بك خير والدليل صعدي. يعني انت طالع تاكسي على باب الله ولا اجتك بنيه وقالت لك انا ما عندي فلوس، راسا فكرت ان تستغلها بغير موضوع. سبحان الله، شوف الرزق يندر راعيه. عبن هذا تفكيره وسخ ما جاه. خلي نشوف المقطع سويا انا وياكم وتكتبون لنا رايكم بالتعليقات. تريد توصلني للدورة، بس المشكلة انه انا ما عندي فلوس. اصعد؟ اخاف ازحمك، والله اخاف ازحمك بدورة، بس اصعد. اخويا، شلونك؟ اقدر اطلب من عندك طلب؟ بس المشكلة انه انا فلوسي ضاعت. وين ضاع؟ ضاعت من عندي فلوس، ما عندي. بعدين بالصدر؟ ها؟ ما عندي. بعدين بالصدر؟ ها؟ ها؟ بعدين؟ لا، ليش اصعد بالصدر؟ ما احسن. ليش؟ كيف؟ غير المفروض اقعد لي ورا؟ لا؟ زين ليش تقول لي صعدي بالصدر؟ احسن لك. احسن؟ زين انا ادري اصعد تاكسي واقعد لي ورا. صعدي صعدي. شكرا. صعدي والله. شكرا. صعدي والله. شكرا، يعطيك العافيه. شفتوا يا جماعة؟ الرزق على النيات. عبن هذا نيته وسخة، راح عليه رزق، راح عليه 100,000 دينار. وهذا كم سايق قال صعدي خيتي بش خير والدليل وصلك. هذاك لا، كان عنده الشرط الاساسي انه تصعد يمه بالصدر. هي تقول له ليش اصعد بالصدر؟ يقول كيف تريدين تصعدين يمي صعدي، ما تريدين تصعدين لا. ليش يا اخي؟ اعتبرها خيتك، مرة فقيرة قالت لك انا ما عندي، يعني هاي لو بالحقيقة كانت استغليتها. الله ينتقم من كل شخص يستغل اعراض الناس.